هاي حبوباتي، فيديو اليوم راح يكون عن تقييم منتوجات جربتها. كاين بزاف منتجات خاصة بالجسم، منتجات خاصة بالبشرة، منتجات خاصة بالشعر، كاين بزاف منها local ومنها importation. donc تبعي معايا الفيديو باش تعرفي واش المليح اللي يستاهل تحطي فيه دراهمك وواش مش مليح. اول حاجة نبدو بها هو منتجات تاع البشرة الوجه. نحضر لكم على هادو les patchs تاع ميلا، هادو ملاح البنات هايلين، مانيش شافيه تمام بشحال شريتهم، وقيله 35,000 ولا 25,000. يجي فيه ال pack 5 normalement ولا 6. المهم هايلين البنات تاع الصح، ينحوا الرؤوس السوداء وينحوا القشور، هايلين البنات. انا انصحكم بهم انكم تشروهم وتجربوهم. ثاني حاجة راح نهضر لكم عليها هو هذا المرطب، هذا شريته normalement 35,000. شوفوا الترطيب تاعو عميق مليح، عجبني الترطيب تاعو، بصح وشيه ريحته مش مليحة ويطول شوية باش تشربوا la peau. هذا ما كانش ما عجبنيش فيه. donc باش ننصحك ولا ما ننصحكش هذا الامر راجع لك انت. انا عجبني الترطيب بصح ريحه ما عجبتنيش. نجو للالوفيرا. الالوفيرا البنات لازم تكون عند كل وحده، فوائد تاعها لا تعد ولا تحصى. روحوا اقراوا الفوائد تاعها البنات، هايلة للبشره، للحب، للجفاف تاع البشرة، للقشور، بزاف حوايج. روحوا اقراوا الفوائد تاعها وشوفوا. نجو للغسول هذا تاع البشرة من عند فلاكس كير. هذا البنات هايل، عندي زوج، عندي هذا الوردي بالورد وعندي هذا البرتقالي بالفيتامين سي وبالعسل اللي يبيض البشرة وينحي التصبغات. البنات هايل، كنت شريته ب45,000 البنات، السعر وجوده تاع الصح هايل، يستاهل انكم تحطوا فيه دراهم وتشروه. نجو لل toner هذا تاع ديادرمين، هذا كارثة البنات، ما عجبنيش خلاص، خسارة تاع دراهمو، يحرق في البشرة، ما عندوش علاقة بال toner، ما فهمتش انا وش هو. المهم ما عجبنيش البنات، هذا ما ننصحكمش به نهائيا. اللي بعده الماسك هذا تاع البشرة من عند ميك، هذا normalement على حسب واش خدموه هما باش يبيض البشرة وباش يفتحها، ما فتح ما يبيض ما يدير والو، فيه غير ريحته مليحة. هذا مكان كنت شريته ب55,000 بصح ما عنده حتى effet. نجو لل toner هذا افضل toner جربته في حياتي كاملة، هذا تاع ايفالو ديرم، كاين الاخضر وكاين الوردي وكاين الازرق. الازرق للبشره العادية، الوردي للبشره الحساسة، والاخضر البشرة المختلطة. هذا هاي البنات ننصحكم به بزاف، جربوه وشوفوا كيفاش بشرتكم تتبدل 180 درجه. نجو للمرطب هذا تاع نيتروجينا، هذا هاي البنات جربته، ننصحكم به تشروه. انا كنت شريت منه شحال من مرة، عجبني بزاف، كنت نشري فيه ب150,000 بصح دوكا راه قريب يدير 300,000، donc ما زدتش شريته، غلاو فيه بزاف، بصح اللي عندها دراهم تشريه. نجو درك المنتجات تاع الشعر. عندكم الشامبو هذه تاع لو مارسي، هادي في البداية كي تجربيها تعجبك، ريحتها مليحة وكلش، بصح مع الغسلة الزوجة الثالثة تبدا تنشف لك في شعرك، تنشفه لك بزاف، تعودي تحسي حتى شوية حراش، ما عجبتنيش خلاص، ما ننصحكمش بها. نجو الشامبو هذه تاع ديسونج، هذه البنات هايلة، كليتها ماكله، راكم تشوفوا الاخر قطرة، هايلة البنات، ترطب الشعر، ريحتها مليحة، تعالج الشعر، عجبتني بزاف. la marque هذه البنات les shampoings تاعهم كامل هايلين، ننصحكم انكم تجربوهم. هذه كنت شريتها 100,000، donc تاع صح تستاهل انكم تحطوا فيها دراهم وتشروها. وهذا ما كان حبوباتي، ما حبيتش نطول عليكم الفيديو بزاف، راح ندير لكم partie 2. اذا عجبكم الفيديو ديروا لي like واشتراك، وكتبوا لي في التعليقات اذا كاين منتجات حابين نجربها ولا نهضر لكم عليها. وهذا ما كان، bye bye.